اللہ رب العالمین واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم صلی علی محمد وآلہ اذا ذکر الابرار وصلی علی محمد وآلہ مختلف اللیل والنہار صلاة لا ينقطع مددها ولا يحصى عددها صلاة تشمل الهواء والأرض والسماء صلاة لا حد لها ولا منتهى يا أرحم الراحمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم۔ واجب الاحترام سامعین کرام،